وريني يا بابا وريني يا محمد في ايه؟ يا جماعه اكتموا له الدم يا جماعه. ازازه ميه يا رجاله، ازازه ميه خد مناديل اهي. ميه اهي، خد مناديل بس ميه تاني. لا مفيش حاجه. ايه ده بس؟ انت مفيش حاجه. رجاله النفس. ماشي النفس بس. النفس. معصره ايه؟ مفيش حاجه يا عم، انت سليم. مفيش حاجه يا جماعه بس بقى كده انت سليم يا عم. ماشي وش بقى. لا مفيش حاجه. خدش فوق كده فين؟ مفيش حاجه. ارفع راسك بس خليه يرفع راسه. ارفع راسك كده فوق شويه. في مستشفى قريبه هنا؟ في قريب. فين؟ اهو فوق. هتطلب الاسعاف على مستشفى قريبه. اهدى بس، اهدى بس بالراحه. استنى ما تطروش بس، اهدى خلاص كويس. مش عايزكم نساعدكم يا غيروا القطه يا جماعه. عايز صور. غيروا له القطه. بس الاول معلش. محدش فين ما تجربش القطن، ما تجربش القطن. ماشي بسرعه، في مستشفى هنا. عايز كام غرزه بقى؟ دي عايزه كام غرزه؟ طب ناخدوه يا جماعه. ماشي ناخدوه احنا معاه. استنى بس، استنى. يلا يا عم روحوا. محدش يغير القطه يا بتدير عشان بتدير.